ابوك باع وقبض يا عم. شنطة مليانة رزم فلوس. بقى وقبض؟ طب واحنا؟ وانت ما قلتليش ليه؟ انا لساني اتدلدل. حد فيكم اتحرك؟ معلش صراحة بقى انا خدت نصيبي وسكت. خدت نصيبك؟ واحنا نصيبنا فين؟ مع ياقوت. اسمع، لو محتاج فلوس انا ممكن اسلفك. تسلفني وانا حقي ملايين؟ نصيبك كده. حلو. هو نبيل ما حكالكش انه قابل ابوه؟ قابله امتى؟ نبيل في السجن عنده مصيبه. مصيبة ايه بعد الشر؟ متهمينه في قتل صاحبة الكباريه. حياة. يعني ابوك يصيع معاها زمان ونبيل يقتلها دلوقتي؟ تلاقي ابوك هو اللي وزه عليها. هو يوزه ليه؟ يسألهم. انا اللي اعرفه انه قابل نبيل وهو كان معاه شنطة الفلوس كلها. اداله ما ادالوش بقى انا ما اعرفش. اشمعنى نبيل؟ بيحبه. والحب فيش معنى. الحب كده فيه خيار وفقوس. وفين ياقوت دلوقتي؟ زمانه بيصرف الفلوس. انا لو اعترت فيها اقول لك. امسك امسك، خد دول. ايه دول؟ فلوس سلف. لما تقابل ابوك يبقى ردهم. ما هي دنيا مش هتستناك العمر كله. انجز. طب يعني هو نبيل دلوقتي قابل ابوه وخد منه فلوس وابوه وزه على الولايه عشان يقتلها، طب ليه؟ انا مش عرفني. على فكره انا مش هاخد وصل الفلوس دي. احنا ثقه. سلام. سلام ايه؟ لا انت توديني حالا عند ياقوت. انا ما اعرفوش مطرح. على العموم هو هيبان. ما يقدرش يسيب نبيل يضيع. ده الغالي. اكيد هيحاول يخرجه وساعتها هتلاقيه. بقول لك عيلتكوا دي عايزه الحرق بجاز وسخ. انا لو منك هفضحهم قصاد نفسهم عشان لما تيجي تاخد حقك محدش يلومك. يلا. يا ركبي. طب اركب اوصلك في اي حته انت عايزها. بس مش عايز اروح دلوقتي. ما تيجي اعزمك على قهوه. بين الجملة الاسمية من الجملة الفعلية في اللي جاي ده بقى. ألف، النملة حشرة نشيطة ومتعاونة. يعيش النحل في الخلايا. يستعد التلميذ لامتحان آخر. هتعملي إيه؟ عايزه اشوف بابا. ما تتنيلي يا بنت أنت. هو وقت التلفزيون دلوقتي؟ يا ماما زهقانين عايزين نتفرج على البرنامج بقى. اتنيلوا شوفوه بس وطي الصوت. الله العظيم يا رب. استغفر الله. قوم يا ابني قوم. قوم اعوذ برب الفلق. بسم الله عليك. الرياضة والتخسيس والشوبينج في المول والحب في كل حاجة. ولما يكون عندك فتوى محيرة افكار في الدين عايزه تصحيح تصحيح بكل رقه وذوق. اسال نهى وفاروق. ومعانا اول مكالمه. الو. يا شيخ فاروق، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضل. يا مولانا، يعني صح حضرتك تكون قدوة ونسألك على أمور ديننا. وأخو حضرتك مجرم متهم في قضية قتل رقاصة. أخوك بيغني في الكباريهات وقتل قتلة، وحضرتك تقول قال الله وقال الرسول. ده إيه الإعلام الكذاب ده؟ يا شيخ حسبي الله ونعم الوكيل. الأستاذ المحترم المواطن اللي اتصل ما يصحش كده. دي قضية لسه بيتحقق فيها، وبعدين المتهم بريء حتى تثبت إدانته. من فضلك يا نهى، انا اللي هرد على الاستاذ المحترم. والله يا شيخ فاروق اهو. علي يا ابني الصوت شويه. ايوه، انا ليا اخ متهم في جريمه قتل، وبقول ده على الهوا. لكن فين المشكله؟ ده امتحان من ربنا، وياما ناس احسن مني ليهم اهل كده. ده في انبياء دخلوا في محنه زي محنتي دي واكتر
سيدنا آدم وابنه، سيدنا نوح وابنه، سيدنا لوط وزوجته. وما أبرئ نفسي، أنا شغلتي إن أفتي للناس وأوضح لهم أمور دينهم، لكني لا أملك الهداية لحد. الهداية دي ملك ربنا وحده. وجود حد قريب مني على معصية أو في محنة ده شيء وارد. المهم إن الحد ده ما يكونش فتنة ليا. ارفعوا ايديكم بالدعاء معايا، دعاء لأي حد فينا عنده حد من أهله في محنة. اللهم لا تفتنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إن كان لي أخ عاص فأنا أبرأ إليك منه يا الله. يا الله يا الله، آمين. بتتبرد من اخوك يا فاروق قدام العالم كلها. انا بتتبرد من ابنك اتبرد من العمر كله. يا أمي حرام عليكي، حطي نفسك مكاني. انت تعرف ربنا، ده انت كان ناقص هو أنا اللي خليته يعمل كده؟ إيش عرفك؟ اللي اعرفه انك واد اناني وحاقد وما بتحبش غير نفسك وبس. يعني عايزانا كلنا نروح في داهية؟ لا، نبيل بس اللي يروح في داهية. ما تضايقيش نفسك يا ام فاروق، ما قالش حاجه تزعلك قوي كده، ده كان بيدارك كسوف. كسوفه؟ كسوفه من ايه يا ام البنات؟ اذا كان في حاجه تكسف فانتوا اللي تكسفوا. بدل ما تقول اخويا متربي وكويس قلت لا، انا الشيخ ولا كويس ولا اللي ابن ناس، واخويا ده يا عيني قاتل مجرم. أنا ما قلتش كده. لا قلت. مش اطلع بره بيتي، ما دام البيت ده وسخ خد مراتك وبناتك عشان ما توسخش نفسك يا ضيف. يلا يلا استنى يا فاروق، استنى. فاروق ما غلطش يا ماما. انت كمان؟ انتوا كلكم عايزين اخوكم يموت. نبيل كذاب. كتب فين؟ انت كذب وخلاص. لا يا ابن انشراح، لما تقول لي كذب يبقى لازم تقول لي كذب ايه؟ تقعد زي الرجاله كده قدامي وتقول نبيل قابل ياقوت وخد منه فلوس، والست اللي اتقتلت دي ابويا كان يعرفها زمان وهو اللي وزه عليها. ابويا كان يعرف نسوان واخويا بيغني ورا رقاصه، يعني حكايه ما تشرفش. صحيح الكلام ده يا ماما؟ ابويا كده؟ خلاص ارتحت. ما انت اللي قلت لي قول. يلا بينا يا فاروق. حصله ما هو انت مش هينفع تنفض كده كتير. انا بقولها لك اهو قدام مراتك، ابوك باع وخد نصيبه، انت بقى مستغني، البرنامج مكفيك، رسيني. ومال البرنامج بس ومال الفلوس والحق يا زيزو. الله، وهو مهما خد يعني يا حبيبي هياخد كام؟ نصيبه في فلوس ابوه ملوش دعوه. ساكت يعني يا عم الشيخ؟ يا عم فلوس ايه وبتاع ايه؟ انت بتجيب كلام ده منين؟ كلام كلام كلام، لا شفنا فلوس ولا قصر ولا شفنا ابوك اساسا. لا يا حبيبي مش كلام، انت بقى عايز تريح نفسك وتتعبني، انا ماليش فيه. القصر انا شفته بعيني
والمره التانيه لما رحت لقيت مكتوب عليه يافطه باسم الملك الجديد، يعني ابوك باع وقبض. وعلى فكره بقى، قابل نبيل قبل ما يتقبض عليه. قابله فين؟ انت رايق يا عم عزيز، وجريك ورا الفلوس بيخليك تحلم. ما تصبر يا فاروق، بيقول لك يعرف وشاف. سيبيها هلا، سيبيه هو براحته. بس انا بقولها لك بقى يا شيخنا، اللي ما يتعبش عليها مالوش فيها. ايه الكلام ده؟ ما افهمش انا كلام السواقين. السواقين؟ السواقين. بس انا سواق، بس ده مش عيب. العيب بقى يا شيخ ان الواحد يسكت على حقه. انا وقفت معاك قدام امك، لكن حكايه يلا نفسي اللي انت عايش الدور فيها دي اخرتها وحشه. يا عزيز، فاروق اخوك الكبير وبيحبك، استهدوا بالله كده واسمعوا بعض. اترجم لك يا شيخنا، اللي ما تعبش عليها مالوش فيها دي، يعني انا لو شقيت لوحدي في موضوع ابوك ده محدش يجي يسالني في مليم. حلال عليك يا عم الملايين. انا راجل مش بتاع فلوس، خليني في شغلي. ماشي خلاص. لا زيزو، بقول لك ايه يا اخويا، فاروق بس مشدود ومتضايق من كلام امك الناشف معاه، هيهدى يا اخويا ويفهمك. يفهم بقى ما يفهمش، الكلام على المكشوف. هيصحصح ويعافر معايا هنبقى سوا. هيكمل بقى في حكايه يلا نفسه دي، يبقى كل واحد يتعلق من عرقوبه.